السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورحم الله والديه من يرد السلام ويقول عليكم السلام. أنا ما أريد مشاهدات ولا أريد كل شيء والله، بس فقط أريد أسلم عليكم، ورحم الله والديه من يرد السلام ويقول عليكم السلام. أنا أشاهدكم هواية هواية، وأشوف كل اللي دخل عندي، أشوفكم واحد واحد، بس مشاهدة، أنا ما أريد مشاهدة، بس أحب أسلم عليكم وقولوا عليكم السلام. زين أخوتي، وأشكر كل شخص وكل أخ وأخت اللي يشتركوا على قناتي، قناة اليوتيوب. الله يسلمكم ويبارك فيكم، وشكرا شكرا حقا، وحب كبير لكم، وأتمنى لكم بحياتكم التوفيق والنجاح يا رب يا رب، من أكثر وأكثر وأكثر إن شاء الله، يعني بالتوفيق، يعني بالنجاح، ورحم الله والديكم. بس فقط أحب أسلم عليكم وأشكر الناس اللي تابعتني على قناتي، قناة يوتيوب. تحياتي وربي يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.